محمد السادس وإلى كل الشعب المغربي، من طبيبة اشتغلت في المناطق اللي صابها الزلزال، طبيبة كتعرف مزيان هاد الناس اللي ماتوا، الله يرحمهم. هاد الناس من أطيب خلق الله ومن أفقر الناس في العالم. هاد الناس ملي التحقت بالخدمة ديالي تصدمت، كان كيحسب لي راسي غير انا ماشي في المغرب، انا في القرون الوسطى. هاد الناس ما عندهم والو، ما عندهم لا فلاحة لا والو، كيعيشوا غير من داكشي اللي كيصيفطوا ليهم ولادهم، خادمات البيوت والدراري مساكن اللي كيشتغلوا في الحوانت وكيصيفطوا ليهم باش ياكلوا. العيالات والوليدات اللي كيبقاو في الدوار كيتسناو اللي كيجي الراجل مرة في العام. هاد الناس ملي كانوا كيجيو عندي كانت 80% حتى 90% ديال le motif de la consultation هي السخفه، بسوء التغذية، وغالبية الاطفال والعيالات الحاملين كان عندهم فقر دم. هاد الناس الغالبية ديالهم كياكلوا غير الخبز والزيت واتاي. هاد الناس كيقطعوا مسافات طويلة على رجليهم، على اي حاجة بغاو الوراق، بغاو مرات ولاد، بغاو يتقداو، ما عندهمش transport، اي حاجة بغاوها كيخصهم ينزلوا من الجبال على رجليهم. وتخيلوا الا كان الثلج. هاد الناس ما عندهم حتى ما يلبسوا في رجليهم، ما عندهمش الحوايج.